دابا نرجعو للكور. البروف دار انه اول ميكانيزم بوغ جيري لا كونكورونس داكسي هو ليوتيليزاسيون ديال لا ميثود جوين. جوين باختصار اش كدير؟ كتسمح لان تريد انه يتسنى ان نوتر تريد حتى يسالي لو تريتمون ديالو عاد باش هاد الاول كيكمل يعني ليكزيكسيون نورمال ديالو. هنايا عطا ان اكزومبل ديون ليست اللي بغينا نديرو ليها السورت في ان تريد سيباري. ف سيبوزا كو انه دار هنايا لي زينيسياليزاسيون نيسيسير، باسا هاد لا ليست في لارغيومون ديال هاد مون تريد سورتر، ثم لونسا التريد اللي سميتو سورتر اللي كيدير ليا لو تري. في ان مومون دوني هو بغا يقرا مثلا لي دوني تري باش يدير عليهم ان تريتمون يعني سبيسيفيك. ف لوجيكمون خاصني نتسنى هاد لو تريد حتى يسالي الخدمه ديالو عاد باش نقرا لي دوني باش ندير عليهم لو تريتمون. فداكشي علاش جا هنايا ودار سورتر بوين جوين. ف غادي يتسنى لو تريد حتى يسالي خدمته عاد باش غادي يقرا. نورمالمون هادي خاصها تجي مورا جوين، متفقين؟ حيت انا بغيت يعني لا ليست تكون تريي عاد باش نقراها، ماشي نقراها عاد باش فهمتي. هذا الا كنت واقف على ان تريتمون لي بازي سور دوك لي زيليمون انهم خاصهم يكونوا تري، فخاصني ضرورة نجي وندير هذه مورا هذه، متفقين؟ فهذه هي لا سيمونتيك ديال هذا. فهو مادام هو واقف على دي دوني تريي خاصو يتسنى عاد باش يقرا عاد باش يكمل لو تريتمون ديالو، مفهوم؟ هنا قبل غادي نجي وغادي ندير ان اكزومبل اللي نشيماتيزي فيه هادشي. ف كرييت ان تريد، مفهوم؟ لونسيتو في لو تريد برينسيبال اللي شيماتيزي باغ هاد لا ميثود مين كان افيشي هاد لي انستركسيون، وعندي ان تريد يعني ملونسي اون باراليل يعني هاد لي انستركسيون. دونك يقدر نلقى ان شوفوشمون في هاد النيفو هذا، في هاد النيفو هذا يقدر نلقى ان شوفوشمون. مي في ان مومون دوني بحال يعني وقفت على ان تريتمون اللي خاصو ديرو هاد تي اش عاد باش نكمل ليكزيكسيون ديالي، ف عطيتها لا مان عاد باش كملت لو تريتمون ديالي، متفقين؟ عطيتها لا مان هنايا عاد باش كملت هاد لو تريتمون. فهادي ما غادا تافيشا حتى غادي يسالي لو تريد تي اش سون اكزيكسيون. تي اش اش كيدير؟ كيافيشي ان انديس 5 فوا وكيدير اون اتونت، متفقين؟ منين كندخلو للتريد راه كنديرو هاد الميساج، منين كنخرجو كنديرو هاد. فلونسي ليكزيكسيون كما كنشوفو هاد الانستركسيون هكا ندخل هنايا عاد باش تتمة ليكزيكسيون. هذا ماشي بالضروري نلقاو هاد الاول عاد باش هاد الثاني عاد باش هادي، حيت في هاد النيفو حتى حاجه ما اسيوري زعما انه شكون يبدا. في هاد النيفو هذا راهم كونكورون، بمعنى انه يقدر هادو يسبقوا يقدر هادي تسبق، متفقين؟ لا بروف هي انني نبقى نلونسي بليزيور فوا. هنايا شتي كيفاش؟ فهنايا سبقات ليا المين ثم جات من مورا هذيك ثم رجعنا للمين عاد باش كملنا في التي اش. مفهوم؟ هذا هو لو بوين الاول اللي نبغي نسطرو، ان تي اش وركزوا عليها. تي اش كدير لا سانكرونيزاسيون اونتر دو تريد. اونتر دو تريد راه تحطت في ليكزام. اونتر دو تريد يعني كيكون بين جوج ديال لي تريد، حيت ان تريد كيسبيسيفي لو نون دان نوتر تريد في ان مومون دوني. ها وحده. جوج تريد او بيان جوين كتسنى لو تريد حتى تيسالي الخدمه ديالو عاد باش كتكمل، مفهوم؟ هاد لي دو بوين عقلوا عليهم في لي كاركتيرستيك ديال الجوين. الجوين كدير سانكرونيزاسيون اونتر دو تريد اون بليس كو سا انها يعني كتسنى هذاك لو تريد حتى تيسالي الخدمه ديالو عاد باش كيكمل، مفهوم؟ هذا هو. قلت انه واحد اللبس يقدر يوقع بين ييلد والجوين، انه بجوج يطلقوا الميكرو بروسيسور، يعني لا كونسوماسيون ديال الميكرو بروسيسور. فجوين كتطلق الميكرو بروسيسور لان نوتر تريد باش يتيكزيكوتا وكتسبيسيفي وكتسنى حتى تيسالي. يلد لا، يلد هي كتطلق لا مان الميكرو بروسيسور مي كتزاحم دوك لي تريد اللي طلقت لهم الماه. يعني هي اولا ما كتسبيسيفيش لمن غادا تطلق ياك، اي دوزيامون هي منين كتطلق راه كترجع في الفيل، يعني بحال كترجع كونكورونت مع دوطر تريد.
فهي ما كتسناش الاخرين حتى تيتيكزيكوتيو، لا، وانما هي كترخي لا ماه الا لقات شي واحد قبل منها راه كيتيكزيكوتا معاها اون باراليل، الا كانت بوحدها راه كتمشي هي بحال كترجع في كلمتها، بحال هي كتطلق لا ماه وما كتسبيسيفيش لمن وكترجع في كلمتها اون بليس. مفهوم؟ هذا هو.